الوغ نكملوا التوتوريال ديالنا. الوغ قلنا غادي باقي لينا هاد لابارتي هادي، هذا باقي ما انيميناش، هذا اللي كيجي من هنايا. مي قبل من هذا كيكون عندنا هاد الكورسور هذا اللي كيجي يتبع هذا، تيكلينيوتي بحال زعما تيسيليكسيونيه، ابخي تيولي لنا كيرسور ديال السوري وكيغبر. دونك داكوغ، دونك هذا ما كانش عندنا في الفيشي إليستراتور، دونك غادي امبورطيوه. دونك سواء اننا ندخلوا للانترنت ونتيليشارجيوه عادي ونامبورطيوه، ولا نقدروا نديروا واحد القضيه بويسكو الا رديتو معايا البال هنايا هادشي ما ندير به، حيت هنايا عندنا هذا كيكون بحال هكا ومن بعد كيغبر تيولي كورسور. دونك انا غندير واحد القضيه باسكو بغيت نوريها لكم. دونك ديجا عندي فيشو إليستراتور، ها هو خديته من واحد السيت درنا من بروجيكت. دونك يمكن لي بحال هكا كوبيه، بحال كي تنكوبي التكست يمكن لي نكوبيه حتى هو، كوبي مبقيتش محتاج ليه. فوالا كنجي لهنايا يمكن لي ندير مثلا غير غنسيليكسيوني شي بلاصه كما كانت، كيتحل عندي شيب جديد غنسميوه انا مثلا، غنسميه كورسور. فهاد الكورسور هذا غادي نمشي ل content shape path و سيليكسيوني path و نكوبيه. دونك اوتوماتيكمون هو كيتكوبي ليا، تيولي عندي هنايا ما محتاجش نامبورطيه، فقط يكفي انني ندير ليه هاد القضيه هادي. دونك انا غادي نعمرو بهاد الكري هذا نيت، اوتوماتيكمون كيعمر. نقدر نحيدو ليه حتى سميتو ها هو اللي عندنا هنايا. دونك نقدروا نصغروه، سواء نصغروه من هنايا، انا درت كوموند تي ونصغروه من هنايا مباشره. هاك دونك كوموند شيفت باش كيصغر في نفس البلاصه. صغرتو شي شويه نقدر نمشي للسكيل ونصغرو مازال. انا رديتو البال معايا هاد الانكر بوينت جات هنايا. دونك مثلا باش نجيبها في بلاصتها نقدر نمشي لاير ونمشي ترانسفورم وندير هادي سنتر بوينت، هادي جات الوسط. دونك فاش نكون تنصغر غادي يجيني مقاد. دونك فوالا دونك هنا من بعد نجي انا نحطو هنايا فين بغيت، غادي نصغرو مازال الحجم اللي انا بغيتو تقريبا. بيان سور هادوك الاحجام ما تيكونوش صحاح زعما فيدال على لا رياليتي، زعما كي خصو يكون، نقدر نكبرو شويه نصغرو شويه باش يبان لينا وسط لانيماسيون انه كيخسر وداكشي. دونك ها هو الكيرسور ديالنا. حنا امتى غادي يبدا الموفمون؟ دونك يبدا الموفمون هنايا. قبل من هادشي غنديرو بحال هادي يكون كيتسيليكسيونا زعما، غندير واحد غنكليكيو على تي اللي هي لوباسيتي. على داك الموفمون اللي عندنا هنايا زعما تيكون في الاول تيكلينيوطي تحت شويه وكيتباع. دونك غادي نديرو تيكلينيوطي شي شويه حتى هو. دونك في الاول غادي يكون مكيبانش. دونك الوغ هنا رديتو البال عندنا هذا باش نكون فرق بينو وبين الاخرين نقدروا نبدلو ليه اللون باش يبان لينا مزيان، نديرو ليه بينك مثلا. دونك اوباسيتي في الاول غادي يكون مثلا 100، غادي نمشيو 5 ديال الفريم، ولا غادي باش نسهلو الامور نديرو نيت 10. الوغ 10. دونك نكوبيو هادي نجيو لهنايا عاوتاني نكبر هادشي باش يبان ليكم. نجي لهنا عاوتاني. الوغ هنا عندنا 0، هنا عندنا 100، نثبتو هنا 100 0 هنا 0. نزو هدا من هنايا نكوبيوهم كونترول شيفت كونترول سي في كتعاود. دونك هنا قلنا 100 0 هادشي. هنا عندنا 100. دونك هنا عندنا واحد الخطأ، هنا نمسحو هاد هنايا. كتبدا ب100 كتولي 0
حتى تولي 100. واحد الخطأ. 100 صفر. بيوف نكوبيو هادشي كامل. فوالا دونك هنا غنديرو بحال كدرنا لداك لافي ديال درنا بالنسبة لداك الباث، نصغروهم هنايا باش يجينا هداك لافي ديال انها كتكلينيوطي، ها هي وكتبان كتكلينيوطي. كنا قلنا 100 صفر 100 عاوتاني عندنا هنايا 100، هنا عاوتاني زيرو، وهنا 100 عاوتاني، وهنا زيرو عاوتاني، وهنا 100، وهنا زيرو، وفي الاخرانية راه غنديرو فيها 100 مثلا باش تجينا هداك لافي تاع الكلينيوطمون في الاول. عاد كنبداو فوالا. دونك حنا هاد لافي نزيدو شوية نقربو شوية على حسب حنا كيفاش بغينا سميتو يبان. فوالا دونك هنا ابتداء من هنايا، دونك هنا عندنا هنا غادي يبدا الموفمون ديال هذا. فهاد البوكس هذا غيبدا من هنايا. دونك حنا هادي غادي نسبقوها شوية مثلا، وغنديرو البوزيسيون ديالها. ها عندنا البوزيسيون غادي تمشي مع هذا، دونك فورسيمون خصها تكون سابقة شوي. دونك ها هو باش تبان بحال هو هي اللي زعما كتسيليكسيوني. دونك هنايا نديرو الصون، نقدرو نديرو واحد القديم ومبغيناش نديرو الروندو ديال هاد لابارتي كاملة، نديرو الروندو تاع هاد لابارتي بوحدها. نمشيو لهذا، هادي هنايا هادا كتسمى رندر سيليكتد ريجن. كنسيليكسيوني غير هاد لابارتي هادي باش نشوفوها كي تتبان مثلا اي. من بعد غادي نصاوبو نقادو الطايمين. دونك تقريبا اللف اللي بغينا هو هذاك تقريبا. دونك هنا حيدنا هذا كيبان لينا كلشي واضح. اوكي من بعد هادي كتولي سوري، زعما كتحول كتولي كورسور ديال السوري وكتمشي لهنا باش تكليكي. هذا اللي بغينا هنايا. داكوغ مزيان. دونك ابارتيغ هنايا غادي نخليوها توقف واحد شويه، مثلا واحد دي فريم. الوغ هنايا غادي نرجعو كي درنا الاخر. حنا عندنا هنا في الكونتنت شيب عندنا واحد الشيب، هذاك الشيب حتى لهاد لو مومون غادي نخليوه. بغينا هاد الشيب يتبدل، هنا بغيناه تقريبا هاد الشيب يتبدل ميبقاش ويولي لنا بحال الصوغ العاديه تحول لنا. دونك اش غنديرو نمشيو عاوتاني نمشيو على الإلستراتور ديالنا، نهزو هاد الشيب نسدو هذا غادي نديرو به نديرو الإلستراتور كامل تنكوبيو هنايا. هاكا هو كيتكوبا لينا هنايا. هنا كيجينا كبير بزاف، دونك نديرو نفس الحاجة نصغروه. هنا واحد الوقيته مبقى كيتسيليكسيونا حتى حاجة، دونك كليكيو على هادي كيرجع يسيليكسيونا كلشي. وغادي نصغروها تقريبا حتى تيولي واحد الحجم اللي هو مناسب لداكشي اللي بغينا نديرو حنايا. تقريبا داكشي اللي غادي يجينا مزيان بارابور لانيماسيون ديالنا. فوالا دونك هو تيكون بحال هكا وكيرجع تيولي هنايا.
بيان سور حنا غادي نحركوه باش يجي في بلاصتو. ملي كتحول كتولي بحال هكا، هذا كيتسمى مورفين، انه الشيب كيتمورفا من شكل لشكل. ولكن باسكو لي بوين اللي كاينين في هاد الباط ماشي بحال هادو اللي كاينين في هاد الباط، المورفين ما بانش مزيان، دونك حنا ما محتاجينش اصلا كاع يبان هاد المورفين. غنديرو ليه غير الفريم اللي مورا هادي غادي يبان. دونك هو الفريم اللي مورا هادي غادي يبان، هو غادي نديروه في فريم وحده. دونك هو تيكون بحال هاك، كيولي بحال هاك ببساطه، كيتبدل بسرعه. هذا هو الهدف اللي باغيين حنايا. مزيان. دونك ابتداء من هنايا نرجعو للبوزيسيون ديالتو، نخليو هاد لابوزيسيون هنايا. ابتداء من هنايا بلوطو هنايا نسحو هذا. دونك هنا ابتداء من هنا كيجي وكيمشي لينا لهنايا. دونك غادي نديرو 20 فريم، نحركو عادي البوزيسيون كيمشي لهنا. نستعملو الموفمون هنا باش يبان الموفمون ناتورال ديال اون سوغي، باش كتكون خدام بها راه مكتمشيش زعما غادي داكشي لينيير، ديما تيكون كوربي شي شويه، كتكون القضيه دايره. دونك بحال هكا غادي يمشي لنا بحال هاك. مزيان. راه واحد القضيه اللي ما انتبهناش ليها هنايا، هو ان هذا في الاول كان كبير، ماشي كان كبير عاد صغار. دونك كيجي بحال هكا كبير، فاش كتمشي عندو السوغي عاد هو كيصغر، وهاد السوغي حتى هي صغيره شي شويه، هاد السوغي هادا كبيره بزاف. نقدرو نخدمو نصغرو هاد السوري ديالنا هادي كورسور. كي كنا في الاول بحال هكا، ندوروها شويه بعدا ونصغروها شويه. فوالا هادي حاجه اخرى، هو ان هذا كيكون كبير و تيصغر. دونك غادي نرجعو ليه لانيماسيون ديالتو كي كانت في الاول، وغادي نديرو لها تعديلات باش تقاد. دونك حنا غادي نكبرو هذا باش نشوفو لي فيشي ديالنا كاملين. دوبل كليك هنايا كيكبر، دونك هو اللي كيبان عندنا كلشي. هنا هذا اللي كيغطي لينا ما مغطيناش، هنا كبر. فوالا. دونك غادي نقلبو عليه فين جا. اول حاجه غادي نرجعو للتصويره ديالتنا، الفريم والبيك هما هاد الجوج هنايا. غادي نبينوهم، نحيدو لهم سميتو وغادي نرجعو. الوغ الفريم والبيك هنا جايين، بيك والسيركو نكليكو على او باش يبين لينا فين كاين انيمين. دابا هما كانوا في الاول. حنا وفات هاد الموفمون هاد الحجم هذا هو اللي بغينا يولي في الاخر. دونك هو اللي فيه الصون، حنا عارفينو فيه الصون، ولكن هنا تيكون في الاول كبر من هكا. دونك غادي نرجعو لعندو، وهذا غادي نقولو سيدي غادي نديرو فيه 120 مثلا، نقولو حنا 130 هنايا مصرنا والو. 130 نزيدو كاع نغيزو نديرو كاع 150، نكبرو شويه مازال 150. ومن بعد تيرجع نقولو 145. فوالا. كنمسحو هذا، كنحيدو هذا تا هو، كنديكاليو هادشي بحال كي كان في الاول. باغي هو تيكبر بزاف وكيرجع. دونك فاش كنجيو لهنا، لهنايا نخليو هذا هنايا، هادو كنخليوهم، نحيدو لنا اللاير الاخرين. خاصنا الفريم اللي هي هذه كانت هنايا، هذه حتى هي غادي نكبروها شويه باش تجينا بحال زعما تسيليكسيونا. هذه ما غادي تبان نورمالمون حتى تقرب ليها سميتها السوري.
كاين هاد الزلم هنا غادي نحيدوهم بحال دابا هذا ما عندنا ما نديرو بيه، نقصو عليه مع هادشي، هذا حتى هو ما عندنا ما نديرو بيه، هذا التكست ديالنا حتى هو ما عندنا ما نديرو بيه، ما نديرو بيه حتى هو. ديما كيخصنا نقصو الفيشي اللي ما عندنا ما نديروهم كنحيدوهم. هذا قلنا اخترنا ما نبقاش خدامين كنحيدوه. دونك كنرجعو سيليكسيونيو. هنا رديتو البال كنت داير كلافي عربيه وبغيت نسيليكسيوني كلشي وهو كي غادي يسد ليا، دونك خصنا نردو البال. دونك كنرجع كنجمع هاد القضيه ديما باش نشوف راسي فاش خدام انا دابا. الوغ عندي هذا هنا مساله تاع التايمين. دونك هذا صاحبنا غادي يمشي فاش غادي يوصل لهنا اوتوماتيكمون هنا فين غادي يبان لينا هذا بحال كيكليكي تيسيليكسيوني. دونك هذا غادي يبان لينا، هذا الفريم غتبان لينا هنا ملي غادي يوصل ليه. دونك موصلناش ما كايناش، دونك هنا ما كايناش، هنا وصل. دونك هنا بغيناه يصغر، يعني بحال فات تيسيليكسيونيه وكيصغر بحال هنايا، بحال هنا كيجي وكيصغر فوالا. دونك هو هنايا هادو بثلاثه غادي يصغروا دقه وحده اللي هو الفريم والبيك والسيركل. تنمشيو لاس سكيل ديالهم تنكليكيو كنزيدو كي فريم من هنايا. دونك هنا كيتزاد كي فريم فيهم بثلاثه ونديرو مثلا واحد واحد دي فريم زعما نمشيو دي فريم. كيفاش كنمشيو ليها عندك بيج اب هادي وحده جوج ثلاثه اربعه، ولا كدير شيفت وتكليكي على البيج داون وكيمشي شيفت ونيكست ولا بيج داون ولا نيكست. صراحه راه على حسب دابا انت خدام في كلافي ديال السي بورطابل ولا بي سي بيرو. وهنا غادي نصغرو هادشي كامل. دونك هنا غادي نصغرو هادشي كامل هنايا. نورمالمون هنايا هنا مثلا غادي هنا غنعطو هاديك الصون اللي كنا دايرينها في الاول مثلا 100% في كلشي حتى هذا 100. دونك حنا رجعنا للحجم اللي كان ديالهم في الاول. دونك بحال زعما صغارو كاملين. هذا هو ليفي ديال السوغي. وبيان سور حتى السوغي حتى هي راه غتحرك بحال زعما هي اللي كتصغرهم. غادي نديروها كتبقى هنايا بحال زعما صغراتهم. هنا رديتو البال هنا وقع واحد الاشكال. هذا تخربقات لينا. علاش تخربقات لينا؟ حيت مبقاش لينيير، ولات الموفمون ولا فيه واحد الكورب. كيفاش غنديرو تنحيدو هذا المشكل هذا؟ كنجيو تنسيليكسيونيو هنايا وكنديرو كي فريم انتربوليشن. هنا غنديروها لينيير هذه حتى هي لينيير كترجع بحال هكا عاديه ياك. دابا ولا الموفمون صغير عادي كوم كوا داكشي اللي كنقلبو عليه. الوغ هنا حنا غادي نشوفو غير هاد البلاصه بي. الوغ هنا بي و ان باش كنعزلو هادي. غادي عاوتاني نديرو بحال هكا. بيان سور نتوما عندكم بيسي مجهد ما ديروش هكا، ولكن عارف ان الاغلبيه فاش كنت يلاه كيبدا ما تيكونش عنده بيسي مزيان. دونك خصنا ديما اوبتيميزو لاسباس دو روندي. وانا خلاص مع حال شحال من حاجه هنايا. دونك نوركو على زيرو باش كيدير لينا الروندي. نشوفو واش داكشي اللي بغينا هو هداك هكا بلوز او موان. داكشي اللي بغينا هو هداك بلوز او موان. مزيان صافي حيدنا هذا. دابا راه نشوفو اشنو ممكن نزيدو عاوتاني باش نقادو هادشي اشنو باقي خاين عاوتاني. الوغ نرجعو لهذا. كنا هذا كيتانيما كتكتب هادي كيجي كيدير لنا هاد القضيه. دابا غنشوفو كاين شي حويجات صغار هما كيخليو الانيماسيون مزيانه. مثلا دابا هذا فاش هذا صغار اش وقع؟ هذا قرب رجع ليه فهمتيني. كاين هكا بعيد هو يرجع دابا هذا دي بتي موفمون صغار. بون حنا ديجا هذا هو ها هو هنا هذا خصو يرجع ليه. هذا خصو يمشي خصو يقرب باش يجي بحال يجي بحال ها هنايا.
ولا باسكو الا كانت البوزيسيون مزيانه ديالته غادي نمشيو ليقدم هاد التكست هنا غادي نعاودو نستيوه فات هادي بلاصتو مزيانه غادي نخليوه البلاصه تاعتو مزيانه اللي هي هنا بوزيسيون وغادي نجيو الوقيته اللي غادي نكونو فيها حنا هنا رديتو البال مبقاش البوزيسيون ديالتو مزيان دونك حنا غادي نحركوه هنا حيت في الاول مكناش راضين ليها البال فوالا دونك اوتوماتيكمون فاش كيتحرك كيبان بحال جا حداه جا فوالا كنشوفو دابا دابا غنجيو لواحد المرحله اخرى نزيدو التعديلات الصغيره اللي مكناش دايرينهم في الاول كاع البتي موفمون اللي مقادينش مثلا هادي كتبان مزيان في الاول كطلع حجريه وكتبان مزيان وغادي نقادو هاد اللون تا هو مزيان وهذا كيطلع نشوفو واش هاد التايمين ديالنا مزيان راه بعد هذا قلنا نهضروا عليه ديال افتر افكت اللون هذا هو ديجا انا هاد اللون معجبنيش جاني ما فاتحش مزيان نقدروا نفتحوه شويه نطلعو شويه بحال هكا نطلعو شويه كاع فاتح شويه مزيان نزيد نهزوه عاوتاني نحطوه هنا باش يكون عندنا نفس الالوان هادي كتكبر باش تختار فين بغيتي تحط الكيفرين بعد المرات كتجي بيناتهم وهادي اول حاجه شوف واش يبان لينا اللون مزيان الوغ مثلا هنايا مبغيناش حنا مبغيناش التدرج ديال الالوان مثلا مبغيناش بغينا يكون بحال تيكلينيوطي نقدروا نديروا هاد القضيه هذا ننزلوه ونديروا طاغل هولد كي فريم شنو هي طاغل هولد هي انه ما تيكونش داك الباساج ما بين الكولور والكولور ما تيكونش متدرج تيبان بحال تيكلينيوط شفتو بحال هكا بون غادي نخليوه كيف ما كان الحال غنكليكيو عليه على كونترول وكيرجع كيما كان عادي مزيان دونك انا نوار جينا لهنا باش نحاول نجيبو الموفمون يجي قد مع هادي غادي نديكالوها شويه غادي نقادو التايمين هذا عندنا كيتعطل وفات المفيد خصو يجي يبدا لنا هذا هنا قلنا مثلا نقدروا نجرو شوي ديالنا حتى هو قلنا التايمين التايمين ديالنا الوغ عندنا حاجه اخرى عاوتاني نزيدوها هي هاد لاغيغ بلون هذا للور هذا كيتحرك بشويه وكيمشي للور الوغ فين هو لاغيغ بلون ديالنا نهبطو عندو لتحت هو الكريد هذا الكريد ولكن الكريد عندنا كبير شويه شفتوه كي داير كبير هنا هذا صغير الوغ نصغروه شوي تولي تيبان لينا بحال هذاك الاخر ولكن دابا صغرناه ما هاد الصغير صغرناه مشى لينا هنايا الوغ سوا يمكننا نرجعو لإليستراتور ونموديفيوه ولا يمكننا نعاودو نصاوبوه لراسنا انا خليته بحال هكا بالعاني باش نوريكم انه يمكن نعاودو نصاوبوه فين هو هذا بوين ديالو هو هذا حنا راه كنا ابلوديناه هنايا كنت انا حاطو ديجا جريد اليمنت اللي هي هاد النقطه شنو هي هادي وفات هادي هاد اللعيبه هادي انا غادي نديرها في وحده هنا غادي ابلودي هنا هادي
هذا هي بحال الكي فريم هادي اون فات. انا في ليليمون ديال الديزاين بحال شي كي فريم، بحال الكي فريم اللي كنديرو هنايا ولا شي حاجه. المهم داير بحال هادي. دابا هادي يمكننا نديرو واحد ليليمون وانا نصاوبو منها كريد كبير. كيفاش غنديرو ليه؟ نديرو كرييت شيب. ها هي شيب غادي نبقى عندنا نديروها نحيدوها ممكن نجيو لهنا. انا غادي نديسيليكسيونيها بوحدها باش نشوفوها على خاطرنا. نجيبها لهنا مثلا غندير ريبيت غندير نكوبي. غادي ندير مثلا 15. هادشي عندنا كبير حنا بغينا يكون صغير دونك حنا غنصغروه هنا كيصغر من هنايا ماشي هادشي اللي باغيين حنايا. لو بغينا يصغر من هنا نصغرو من هنايا مثلا. هاي ما هو لا صغير. كنعاود ندير دبل او باش فاش كتوريك دبل او كتشوف البلاصه اللي موديفيتي فيها داكشي. دونك هنا حنا عندنا الريبيت بغينا نديرو بيناتهم شويه لاسباس دونك غادي نزيدو شويه لاسباس مثلا. هاد الريبيت هذا غادي نعملو موديفي عاوتاني. دونك هذا هنا ريبيت في الاكس حنا بغينا نديرو في الايكغيك يعني فيرتيكال ماشي هوريزونتال. دونك الريبيت الثاني كنمشيو عنده حتى هو فيه 15 مثلا. الريبيت الثاني ما نديروش هنا زيرو نديرو 163 بحال الاخر باش نفس المسافه. دونك ها هو عندنا كريد ديالنا. الكريد ديالنا هذا الكريد هذا غنهبطو ليه لوباسيتي ديالو. وهنا في هاد الحاله راه عندنا كبير الكريد نديرو فيه اللي بغينا. ندير كنز مثلا 15 نشوفو كي جا ناقص شويه نرجع شويه نديرو ليه مثلا 18. شوفو كي داير بارابول هذا صغير كتر نقدرو نصغروه مازال. نديرو ليه مثلا 45. دونك كيبان لينا مزيان فوالا. دونك هنا عندنا هذا ديالنا. كيفاش غنانيميوه؟ بوزيسيون صاحبنا غادي نطلعوه الفوق مثلا الفوق مثلا واحد شويه الفوق مثلا حتى لهنا. انيميو كما بغيتو زعما نهار سي بروبوزيسيون. وغادي نبداو مثلا من هنا. انا في الاول غيكون مثلا هنايا نحركو حنا بوحدو باش ما يتقى لينا الشغل. ونديرو هنا غادي يهبط مثلا مزيان انا بحال هكا. حنا بغينا يكون في لاغيغ بلون كون متيبانش الساطل. وغنهزو هاد البوان هذا هنا ونحطو هنايا. دونك هو غادي يبقى تيتحرك بشويه عليه. ما تيبان لكمش نتوما هنايا. انا غادي نطلع لوباسيتي باش يبان. انا هو الوغ فاش كنطلع لوباسيتي غيبان لكم الموفمون بطيء. هو كيتحرك بشويه. هادشي دابا هو كيتحرك بشويه دابا. هذا هو غندير فيت 200 باش يبان لينا واحد بتي موفمون صغيور سوبتيل صغيور تيبان. الوغ هنا عندنا واحد القضيه انه واحد الوقيته متيبقاش كيبان لينا هادشي هنايا. دونك حنا بغينا يكون عامر. كنرجعو لهاد الكونتنت ديالنا وغادي نمشيو لهنايا ريبيت. غنمشيو للريبيت الثاني على الثاني حيت هو لي فيرتيكال. وغنديرو واحد القضيه محتاجو كاع نزيدو السطور. حنايا غادي نديروها اوفست صافي. اوفست ناقص انت نديرو ناقص واحد مثلا يعني ناقص سطر. نزيدو حنا كاع شي سطر اخر نديرو 17 باش ميخصوناش السطوره صافي. هادشي اللي كاين. وفي ميزور حنا تا هو خاصنا واحد السطير هنايا واحد السطير هنايا. نمشيو ريبيت. علاش ميمكنناش نديرو مثلا نديرو كاع 200 و 300 سطر؟ ممكن ولكن هنايا في افتر افكت ماشي بحال الستراتور مع تيكثروا لي زيلامون كيوليو ثقال في الغوندو. ديما حنا كنخدموا ديما كتفكر في انه انت في الخدمه خصك اوبتيميزي الخدمه. كنديرو حتى هنا 17 ما نكثروش سطوره. نديرو هنا مثلا ناقص 3 صافي. ما خصكش تكثر لي زيلامون اللي ما محتاجوش ما ديرهمش. نرجعوا ل 17 ديال اللي كانت هنايا 17 جوبونس كان 17 صافي. ها هو عندنا هذا. مي هاد الساعه ما غنديروش حتى نبغيو نديرو الروندو عاد نخدمو به. غادي نخفيو هادشي كنا خدامين به.
مزيان. غادي نرجعو نكملو لي موفمون ديالنا اللي كنا خدامين بهم. الوغ كيبان درنا هذا انيمينا، هذا جا، هذا مشى لهنايا. الوغ غادي نرجعو بعدا لهاد السوغي ديالنا، الموفمون ديالها مبقاتش، معجبناش. بي بوزيسيون ديالها دونك هنا هاد الموفمون هذا معجبناش، دونك حنا غادي نرجعو لهاد صاحبنا لهنا. الوغ تيكون هو بحال هكا، هذا هو البين تول، وكنجيو ليه نديرو هاد الكونفيرت. هذا غادي نحاولو نحركو حنا غير هذا اللي هنايا، هو اللي بغينا حنا يتحرك صافي. دونك باش يكون الموفمون ديالنا كي بغيناه، هكا هو كيتحرك وكيمشي صاحبنا لعندو وكيصغرو. فوالا مزيان. دابا كاين حويجات اخرين كيتزادو اللي هما كيخليو الانيماسيون كتبان حسن، كتبان رياليستيك وتبان زوينه. غادي نعاود نشوفو هذا وغيبان لكم. بان لكم ولا ما بان لكمش؟ راه اش هادشي كيبان سموث، حيت ما كاينش الموفمون في الدنيا شي حاجه لينيه، كلشي كيبدا بشويه كيأكسلري عاد تيتقال بشويه عاوتاني. مثلا نشوفو حنا هاد شوفوا هذا ديال الكورسور كيمشي هو كيأكسليري وكيتقال. ها هما كيمشي بزربه وكيتقال. نفس الحاجه بالنسبه لهاد الصوغي هادي، هذا الشكل هذا اللي كيدور، هذا الباث حتى هو كيزرب كيتقال عاوتاني. نفس الحاجه عاوتاني بارابور هذا حتى هو كيزرب في الاول وكيتقال. بيان سو انا اختارته بحال هكا، كل واحد اش غادي يختار. مزيان حاجه اخرى شي واحد قدم حتى هي كنمشي بشويه. دونك حنا وفات هنا غادي نبدلو الكي فريم، ما غاديش يبقاو لينيير، غادي ندوزو واحد انتربولاسيون مختلفه. انا راه حطيت التوتوريال كنشرح فيه هادشي بالنسبه للمبتدئين، تدخل تشوفوا كيفاش. انا غادي نبداو بوحده غادي نجيو غنمشيو نيت لهذا الكورسور نيت هو الاولاني، كورسور مزيان. الوغ U هنا عندنا ماشي هذا، بلوتو عندنا ولا هذا هو بوزيسيون ديالو كيمشي وكيزرب وكيبقى واقف. هنا عندنا انتربولاسيون لينيير. شنو هي انتربولاسيون لينيير؟ دابا في الماط هاد الافتر افكت مبني على الماط، انه كل حركه كيمكن لك تشوفها انت، الداله ديالها بقدر تشوفها الداله. دابا هذا عندنا هاد اللعيب اللي كاين هنا هو اللي كيورينا الدوال ديال كل وحده كنشوفوها. دونك هذا هو، هاهي كتبان لنا داله، شي داله لينيير ديالها. هاد الداله مابقيناش بغيناها لينيير، حنا بغيناها تكون الانتربولاسيون ديالها مختلفه، يعني تكون فيها واحد الكورب. اش كنديروا ليها؟ كنختاروا مثلا من هنا لهنا كي فريم اسيستنس وكنديروا الايزيز ايزين ديال الانيميشن. اون فوا كيتبدل لنا الكورسور اش كنلقاو هنايا ما كيبقاش الموفمون هو هذاك. دونك فات هنا كتولي الموفمون اللي جينا نشوفوه بوحدو كيولي كيمشي بشويه اوكي داير كيمشي بالزربه يساكسيلير وتيوقف، يساكسيلير وكيعاود يحبس. اللي جينا نشوفوه دابا بارابور لهذا كي غادي يولي كيما تيبان كيزرب عليه وكيسبق. وفات حنا بغينا يزرب، حيت فاش كنكون كنسيليكسيوني التكست كنسيليكسيونو بالزربه. دونك حنا هنايا غادي نسرعو هادي هنا بحال هكا. نتوما شوفوا معايا كي غيبان لكم سابقوا وفاتوا. هذا مثلا نجيو لهنا نديرو العكس بلوتو العكس، اكسليريو هادشي في الاول هنايا بحال هكا. بزرب بزاف عاوتاني غنقصو شويه. نتوما مشى بحال سبق بزاف ونقص، راه هي نفس الزمان غير هنا سبق بزاف مشى. اول حاجه بغيناه يبدا قبل، غادي نديرو تيبدا قبل ببساطه. كيبدا قبل يمشي وكيوقف هنايا.
كيزرب بزاف. دونك مليش يكون كيزرب بزاف غادي نقصو شويه من ديالو. هاد الشيء اللي كندير دابا انا كيدار في الاخر، يعني فاش يكونوا لي موفمون ديال كلهم قادين، كلشي حطيتي كاع لي زيف حطيتهم كلشي ناضي، عاد تبدا دير هادشي. علاش؟ وتصور دابا انت خدام وقال لك كلي انا ودير هاد الموفمون ما عجبنيش ولا راه بغينا نبدلوه، تبدا تعاود في هادشي كامل ما يمكنش. دونك هادشي كيدار في الاخر. فوالا دونك هذا دوز ان سونس بحال عجبنا جانا مزيان. دابا هذا كيبقى واقف، انايا هذا كيبقى هكاك، عاد كيمشينا الموفمون لهنا كنديرو نفس الحاجه حتى هنايا. انا ما غاديش نديروها، ما غاديش نعيقو فيها بزاف، غنديروها شويه حيت هنايا موفمون نورمال وهنا كتصغار. حتى هذا نديرو فيه اف 9 ديالنا. فوالا دابا غادي نمشيو لهاد يقدم او، جبدوها فين هي. هنا غادي نجيو نديرو حتى هي اف 9. هنايا ما غاديش نكثرو من هادشي بزاف، غادي نديروها شويه نشوفوها كي جات، واش عجباتنا ولا ما عجبتناش. طيب هي بلا شويه مزيان. اش كيجي كيرجع، عاد كيرجع بشويه وعاد كيمشي حتى هو. غندير له بحال هكاك كل طون باش كيأكسليري حتى هو. فات شويه. انا فريمون هاد العمليه هادي عينيك ميزانك، ما كاين حتى شي قانون، عينيك ميزانك. قد ما كتفرج في لي زانيماسيون بزاف قد ما كتولي عندك قوه الملاحظه، قد ما كتولي كتجيك التايمين مزيان. دونك انا مثلا حنا حركنا هادو، دابا نجيو للشامل المفيد. رانا الشامل المفيد واخا انا تيبان ليا ما جوبونس ما محتاجينش ليها. غادي نجي بلوطو الافتر افكت كيفاش كيطلع، وغنديرها حتى هي هنايا اف 9. غادي نحركو كيطلع بالزربه. انا بغيتو يطلع بالزربه، بغيتو اكسليري، يعني هنا السرعه ديال السرعه هنايا. الوغ بلاتي بعدا واحد القضيه هذا اللي ما بان لكمش، شنو كديروا؟ كتجي لهنا وكتسيليكسيوني السبيد بوحدو، تقدر تلقاهم بحال هكا الفاليو والسبيد، كتجي كدير السبيد بوحدو كيبان لكم. هذا هو اللي بغينا. الفاليو راه هي اللي كنتحكموا فيها حنايا، ما عندك ما دير بالسبيد، ولكن هادشي كنت شرحتو لكم انا في توتوريال سيباري. دونك حنا نشوفو هذا كيتولي كيبان. دونك طرن مزيان. دابا غادي نجيو لصاحبتنا السوريه هادي حتى هي اللي كتحرك هاد الباط هذا، هاد الباط المزيان. هاد الكريد هذا ما عندنا ما نديرو بيه. فين هو الباط؟ ها هو عندنا الباط وعندنا الارو. هنا خصنا نردو شويه البال حيت هذا فيه جوج ديال لي بوين كلي، الوغ كو هذا فيه بزاف. شفنا غادي نردو شويه البال. غادي نبداو بهذا هو الاولاني، وهذا غادي نحاولو نتابعو. دونك هذا غادي نديرو ليه تا هو الى ساكسيلير في الاول وكينقص في الاخر. هنا نقدروا نديرو بشويه في الاول. هنايا مثلا غادي حتى هو غادي، شفتو الفرق؟ فوالا نفس الحاجه غنديروها لهنا مع هاد صاحبنا. هاد الجوجات هنايا، هذا حتى هو هنا. شفتو الموفمون؟ الا شفتو هذا مع هذا هو كيبان لكم، شتي هذا كيدير وهذا كيدير. دونك حنا بغينا هذا يولي بحال هذا. هو راه كان بالامكان ان ندير واحد القضيه. انا سديت عاوتاني قلبت كلافيات العربيه وسديت بلا منشار. دونك التوتوريال ديالنا هو اش رايكم تيوقع لكم عندكم كلافي عربيه؟ راه في كنا في الكيرسور ديالنا والاخر انا غادي نعاود نرجع. علاش؟ باش نعاود نوريكم انهم ممكن نديروهم بجوج دقه واحده واخا عندنا كثير، حيت نسيليكسيونيهم بجوج ونجيو لهنايا وكنديرو اف 9 كتورك في الكلافي ما خرجاش. هي ايزي
خرجات كتجي لهنايا هما عندك بحال دونك نتا كتختار واش بغيتي يتقال في الاول ولا يضعف وكتبقى غادي معاهم بعينيك تشوف داكشي واش غادي مزيان. هو غادي مزيان تقريبا غادي كيبغيني يمشي. نقدروا مثلا نزيدو نردو الحركه مور سموث هنايا. حنا قاعدين نكحزو شويه غادي نكحزو شويه واخا نقدروا نقصو شويه الطايمين ميكونش هو هذاك. الاحسن هو هاد العمليه ديروها ابتداء من هنايا باش تكون بلو بريسيز. فوالا غادي نسيليكسيون من هنايا بي وهنا ان باش نعاود نشوفو غير هاد البارتي هادي بوحدها. دونك هنا بي كنكليكيو عليها، هنا ان باش كنعزلو هاد لابارتي وكنشوفوها بوحدها. شفتو انه كيمشي بشويه وبعد تيأكسليري، كيمشي بشويه تيأكسليري بحال كيديماري وكيحبس على حسب دابا نتوما شنو هو ليفي اللي بغيتو كيفاش بغيتو يبان. نقدروا نقلبو حنا هاد ليفي هذا يكون كيمشي بشويه هنايا ولكن كيمشي بزربه في الاول بلوطو وكيمشي بشويه هنايا. دونك حنا بحال كي عندي انا درت انا في التوتوريال. واش بريفير هكا احسن. فوالا مزيان. نشوفو شنو عندنا عاوتاني هنايا باقي مدرناهش. لا ردينا البال هنايا هذا كيمشي بشويه. شفتو الطايمين هنا عند 1 سكوند كتبان مزيان هادي. هنا كيجيني هذا بحال كيزرب، كيجينا كيزرب ما هو كيزرب والو. هذا مشى هذا بان هذا مشى. نشوفو عاوتاني هنا بقى عندنا هذا. عندنا هذا كي ثقيل. نرجعو لهاد صاحبنا هذا حتى هو غنديرو ليه هاد اللعيبه هادي. هذا عندنا واحد اللعيبه زايده فيه سكو هو هذا كيجي عوج وكيرجع كي كان وكيرجع كي كان. دونك فاش كاين هنا واحد اللعيبه هنا نديرو واحد 5 عاد غنحطو هاد السكيل وهذا هنا تيكون شويه داير يعني واحد 3 دوغري ولا باش نشوفوه هو تيبدا واش كيرجع. تقدروا هادي تقادوها كي بغيتو. مدرتوش كبير بزاف ما كيبانش كيبان سوبتيل صغيور. نروح نربع باش يبان شويه. دونك حتى تيكون كاع كبر شويه حتى هو ندير 102 كبر شوي كيرجع. هذا تا هو نقدروا نديرو ليه نفس ليفي. هادشي ليفي عادي ماش نديرو بزاف. حاجه اخرى ما عجبناش هذا فهمتيني هاد الكورب ديالو ما زويناش ماشي زوينه هاد الكورب هادي شتي اللي كدايره هادي ما زوينه هاد الكورب هادي ما زويناش. موديفيوها عادي شيب باث كتستيها الكورب ديالك كما قاعده دابا بها تتولي الواحد خصو يكون سعيد بداكشي اللي كيدير. نكونو حاسين براسنا مزيانه. غادي نجيو لهنا نختارو هذا نجيبوها شويه هنا
هنا صافي. كتب لي باقا معجبانيش، مضرباتنيش هاد الكورب هادي. غادي بونس لي خصها حتى من هنا، خصها شوية عاوتاني، واحد شوية باقي حتى هي ماشي تاليه. وعادة هاد اللعيبات كنصاوبهم في الستراتور وكنجيب نامبورتيهم هنايا باش من في الستراتور عندك لو شوا بزاف وسهل، ولكن بون نتوما درتهم هنايا باش نوريكم لي بوسيبيتي نقدر نديرو حتى في افتر افكت. دونك غنديرو واحد الروندو سريع يعني نشوفو هادشي كيدير، نشوفو واش يمكن لنا نموديفيو. عندنا هاد الفي كتحرك بزاف غنقصو منها. الوغ هاد الفي هادي نحيدو ليها هدا ولا او. هنا مثلا معندناش الكي فريم، هنا شنو عندنا هنا غير سميتو، عندنا غير السكريبت تنقصو هاد الاعداد هادو. مثلا غندير واش كتحرك، نديرها كتحرك في جوج البيكسل مثلا ماشي بزاف. نشوفو كي تتحرك دابا، ياك كتحرك شوية مزيانة. فوالا عندنا هاديك الحركة ديالتها ماشي هي هاديك. دونك غادي نشوفو واش واقع. غنخوي هنا الرام ديالنا، حركتها ماشي هاديك. كاين هاد الموفمون هذا مزيان، ولكن اش عندنا هذا كيتحرك هنا كيوقف من بعد كيرجع وتيمشي. دونك هاد البلاصة هادي هي اللي غنديرو ليها كيفريم انتربوليشن وغنديرو ليها لينيير. هادي بلوتو غندير ليها هاد سباشال انتربوليشن ولا سباس. هنا لو طون بغينا يبقى حنايا بغينا يبقى بيزي، ولكن لا سباس بغينا يتبدل ولا لينيير. دونك لينيير مبغيناش حنا داك الموفمون كورب غادي وجاي بحال هكا بحال كي اوسيلي، لا بغينا حنا لينيير. كاين هنا وقع عندنا هاد الاشكال عاوتاني هنايا ما خصوش يوقع، هاد الاشكال هذا. نشوفو الكورب ديالو كي دايره. هنا بغينا يمشي ماشي مشكل، نقدرو نطلع نديرو هنا طومبوريل، نخليوه طومبوريل هكاك. دونك هدا غادي يتحرك عادي. في هاد الحالة هادا كاين واحد القضية، كنا غنديرو F9 هنايا، غادي نديرو هولت وغادي نديرو is out. غنديرو صافي، غادي يكون غير من هنا لهنا عادي جدا. دونك من هنا لهنا غادي اكسليري. الوغ هنا بغينا نكبرو هادشي، راه كيمكننا نديرو ليه بحال هكا شي كبير وكتقدر تكبرو. راه هادشي اللي كاين. الوغ نشوفو شنو عاوتاني الحويجات اخرين اللي نقدر نزيدوهم. اضافات يبقاو كيتزادو الاضافات وصافي. الوغ دابا نقدرو كاع كاين واحد الحاجة اخرى حتى هي بصح كتزاد. الوغ لا شفتو هذا هنا راه عندنا هنا مفاتح وهنا شوية مغلوق، هنا مغلوق وهنا فاتح. باش درنا ارمونيزي شوية لو ستيل كامل، درنا واحد
adjustment layers. alors adjustment layers واحد لاير كنديرو فيها دي زيفي من الفوق. نقدروا مثلا بين كلشي مثلا ابليكيو عليها ان في ما محتاجينش اننا نديرو بواحد مثلا بين نديرو الفيل صافي الفيل كيضرب كلشي بالاحمر كتنقصو كيدير عليه كلشي. وفات هنا بغينا نديرو بحال الفيل مي غادي نديرو حنا واحد ليفي اخر سميتو ingredient. نديرو واحد ingredient ramp اللي هو هذا هذه هنا اللي هو هذه هنايا واحد ديكرادي بحال هكا بروشوي مزيان. وغادي نمشيو هنا لي مود فيزيون ندير اوفرلاي. انا غادي نقصو لوباسيتي ديالو نديرو واحد 50 ولا شي حاجه. المهم بغينا نعطيه واحد ليفي باش ميبقالناش داكشي ملتبلاي. هنا كيمكن ندوزو بيناتهم بشيفت و بلس كنبقى ندوزو بيناتهم حتى نلقاو لي مزيان لي جاني زوين. انا مثلا هاد اللايتن جاني مزيان غنزيد حتى الكريد ديالي باش نشوف كيعطيني الشكل. انا مثلا اللايتن جاني مزيان عطاني هداك اللي فيه ما عطانيش داك الابلا اللي هو معيق بحال هكا. نرجعو في اي وقيته نبدلوه نديرو باهت شويه دوز عليهم كاملين بواحد بحال كي تكون في فوتوشوب خدام كدوز عليهم بواحد تيعجبك فيهم واحد فيهم وصافي كتقول هذا هو اللي بغيت. المهم نخليو حنا اوفرلي دابا هاد الساعه. دابا هذا هو الانيماسيون ديالنا. حاسس بحال نسيت شي حاجه صراحه نشوف واش كاين شي حاجه. وي بقينا هذا حتى هو نشوف لك هنا كان هنا رديتو البال هاد الكريد ديالنا خاصه هاد البارتي هادي خاصو هاد السطر هذا السطر ديالنا نزيدوه لا واش فيه كاين السطر الاولاني 19 هو اللي خاص مزيان. رديتو البال دابا ولا الغوندي ثقيل شويه حيت عندنا عندنا هذا سميتو هاد الكريد لتحت حتى هو كيتانيما من طون. نتو شتو هو دابا غادي تعاود تقرب الزربه. عندنا هذا التايمين ديالو ما مزيانش هذا القوس نمشيو نقلبو عليه ما غاديش ننام على التايمين مزيان. دونك انا كيبدا في الاول خاصها تكون كتبع ما كيتبعش كنسيليكسيون هذا. دونك غندير ليه غنسدوه ونجيو لهذا باث ارو ديالو. كان عندنا شي اشكال بسيط
دونك فوالا هذا تقاد. المهم هاد المرحله هادي كلها راهي كتبقى هي انت وعينيك كيبان لك داكشي واش عجبك ما عجبكش، باش تبدل فيه شي حاجه، واش تنقصو بغيتي تزيد فيه كي جاك شي حاجه اللي ما عندهاش علاقه ماشي عبار ولا حساب ولا شي حاجه. هذا باقي تا هو عندنا فيه واحد الاشكال هذا. هنا غادي نديرو عادي صافي باش ما يوقعناش هاد المشكل هذا. فوالا دونك كيبان ليا هادشي اللي كاين عندنا هنا في الموفمون هنايا اون جينيرال. دابا غادي يبقى لينا الصوت. الوغ الصوت هنايا باش نانيميو الصوت كيفاش كنزيدوه؟ بون انا المفترض نكمل وكندير هذا، كندير واحد الغوندي الاولاني كنسمع كنشوفو عاد كنرجع كنسمع. مي هذا غنديرو واحد القضيه غنجيو لينا بون اون سوبوز حنا هذا هو الطايمين اللي بغينا حنايا، هذا هو الطايمين اللي مزيان، هادشي اللي كاين فيه حتى لهنايا. نجيو لهذا مثلا واحد اخر جديد غادي نسميوه الساوند مثلا، كنحلوه هو عندنا هنايا. غادي ندير واحد القضيه فين بغينا كل حاجه تكون. مثلا بغينا عند الافتر افكت يكون واحد الصوت فين كيبان. دونك هو مثلا هنا فين كيبان الافتر افكت مثلا. هنا مثلا غادي نزيدو نزيدو هنا واحد الكيرسور مثلا. وهنا كاين مثلا كليك تاع السوغي، هنا مثلا كليك ديال السوغي كاين مثلا. نقدر مثلا ديفازيوه باش يكون مزيان. لا نديرو مثلا كيبدا هنايا ابتداء. هذا هو الافتر افكت وهذا كليك ديال السوري مثلا. دونك كنجيو لهنا ونحطو هذا هنايا، نجيو لهنا باش نعاودو نرجعو هذا كي كان. كليكو هنا ونديرو ابديت وكيعطينا هادو الاول والثاني. دونك هنا فين غنزيدو الصوت. هادو كان امبورطيهم عادي، كنامبورطي فيشي عادي. انا ديجا في تيشارجيتهم غادي نامبورطيهم هنايا. هما هذا عندي ماوس ساوندز نزيدو هنا كاين هنايا. انا باش نسمعو هذا فيشي كبير نقدر نختارو هنايا ونشوف، نقدر نسمعو من هنايا نقدر وكنستيه. هذا راه محتاجينش دير هاد العمليه حتى شي يكون صغير، ملي كتبقى تسمع فين هو فين كاين وكتختار، ولا كتسمعو ديريكتومون هنا. انا حتى ديجا فايت سمعتهم عندي اوديو ديالو كنشوفو الويف فريم ديالو كنختار. انا مثلا هنا غادي نكليكي على البوان باش نسمعو. دونك فوالا هذا هو اللي عندي، هاد لابارتي اللي بغيت انا مثلا. هذا غنقطعو وصافي. هنا غنزيد فيه شويه الجين ديالو طلعو شويه. دونك هنا فريمون ملي كتكليكي على هنا فين بغيت انا الصوت. عندي هنايا الموسيقى ديالتي جو بونس هادي. فوالا هادي الموسيقى ديالتي غادي نديرها لتحت. فهاد هنا هاد الموسيقى راه اخترت فيها غير لابارتي الاخرانيه كتكون هنا قريبا، وكنديرها بحال هكا المفروض كتقطع. الوغ لا فان ديالتي نورمالمون كاينه هنا نورمالمون، وكاينه في هاد اللوبو هذا. دونك انا غادي يسالي عندي هادشي هنايا. غادي نشوفو كي داير، غادي نسمعو.
فوالا دونك غادي نجيبو هنا مثلا. المهم ماشي بحال هكا كتخدم الصوت كيتخدم في ادوب بريمير وفي اوديشن، مي حنا كنديرو داكشي اللي هو بيزك تاع بيزك، زعما فريمون بيزك. عندنا الصوت تاع الغوندو تاع افتر افكت حتى هو كاين هنايا، غنزيدوه امبورتيو حتى هو ما امبورتيناش. ريندر ساوند زوين هاد الصوت هذا كيعجبني. كنديروه هنايا كنسمعوه. شفتو دابا انا كندير روندو بلا ما ندير روندو ديال الفيديو، كندير روندو ديال الصوت بوحدو. فوالا دونك دابا كيبان لينا نقدروا نديروا واحد الروندو الاولاني باش نشوفوا هادشي ديالنا كي داير. الوغ الروندو كاين بزاف الطرق باش نديروا الروندو، راه هضرت عليها في واحد التوتوريال سيباري، هما لي فيرسيون الاخرين كيديروا لكم ديروا الروندو في انكودر، ولكن انا كنخدم الروندو ديالي كنديرو في افتر افكت، وكنستعمل سميتو الهاند بريك باش ندير كومبريسيون. انا نخلي لكم اللين ديالو، لانه فاش تنكونوا كنخدموا انكودر مزيان صيفط الخدمه للكليان كيعطيك الفيشي ثقيل ومزيان وهذا، ولكن فاش تكون خدام غير وحدك التوتوريال هذا ما محتاجش انت فيشي فيه 40 ميجا 50 ميجا ولا ميجا 2 ميجا كافيين باش تصيفطها في التليفون وتعاود تابلوديها وداكشي خفيف ظريف. دونك الوغ كوموند ام باش كندير الروندو. اللي ما عندوش كوموند ام ما بانتليش تقدر دير كومبوزيسيون اتور اندر كيو. ها هو هنا انكودر، حنا نديرو هادي نطيك هذا نديرو بهادي ما تقيسهاش، نمشي لهنايا تقدر دير افي او كاين ثقيل، كنخدم ديما كويك تايم انيميشن، تختار انيماسيون هنايا عادي، هادشي كتخليه في الدقيقة ما تقيسوش. طويلة ران ديالي نطلق الروندو نشوف. دونك الروندو ديالي غادي مزيان. فوالا الروندو ديالي ساهلة، خويلة رام نخلي فيه والو. كنجي لهنا كنجبدو هنايا او تيكليكي عليه كيجبدو لنا بار ديفو. ها هو عندي 57 ميجا ماشي شي حاجة كثيرة، نقدر نحلو بهذا ولا نحلو بكويك تايم. نحلو بكويك تايم. السايز نشوفو هادشي كي داير. حنا دابا ملي كنشوفو كيجينا التايمين ماشي هو هذاك، شي كيجينا التايمين ماشي هو هذاك، كنرجعو نقدرو نقادوه. مثلا هذا جانا كيزراب، هذا جاتنا كتقفز دغيا نصاوبوها نرجعو ليها نقادو هاد الموفمون هذا اللي كينقص بحال هكاك. نقدروا نرجعوا لهادشي عاوتاني نصاوبوه هنايا. فوالا دونك كي قلت لكم هاد العمليه كتبقى كتعاود فيها 2-3 المرات حتى تقاد الموفمون. اش اللي ناقصه ماشي هي هذاك، علاش هذا كينقص، كتشوف الموفمون علاش كينقص هنايا مثلا، يعني شي حاجه ماشي هي هادي كتقادو. مثلا هنا التايمين ماشي هو هذاك، مثلا كتقادو شي شويه. هذا جانا تيجرب بزاف. العمليه ديال كل خدمه ما كاينش واحد كيجيب داكشي مقاد من المره الاولى، كتبقى كتايديتي تنقص تزيد شويه تنقص تزيد شويه كتقاد حتى تصاوب سميتو بلوطو ماشي هذا راه الاخر تحل جوج. وي فوالا هادشي اللي كاين. دوك انا ما ترجع معكم نبقى نموديفي بواحد بشويه حيت هاد العمليه تقدر تاخد الوقت، تاخد ساعه نص ساعه على حسب نتوما كيفاش ساتيسفي. هادشي اللي كيدير دابا في هاد التوتوريال هذا، ونشوفكم ان شاء الله في اللي جاي.